في هذا الفيديو هذا غنشوفوا كيفاش نحلوا المشكل ديال les emails اللي كيجيوكم بزاف في ال Gmail ديالكم، ما كتبغيوش اللي يبقى يبرزطوكم يعني من هنا لقدام. المهم باش نحيدو هاد les emails هادو اللي كيجيو من les sites اللي كتكونوا déjà ولا les applications كتكونوا سجلتو فيهم، كنمشيو لهاد الخطوات هادي نتبعوهم وغنحيدوهم ونتهناو منهم نهائيا. كنمشيو لل Gmail، une fois كندخلو ال Gmail ديالنا كنمشيو للصورة اللي فيها الصورة، كنديرو هاد gérer votre يعني compte Google ولا manage your compte Google بالنسبة ل l'anglais. هنا غنمشيو هاد المنيو اللي كيتحرك بال français، هنا عندنا données et confidentialité، نهبطو ليه لتحت. نمشيو les applis et services tiers، une fois نكليكي عليها غيعطيوني كاع هنا لتحت يعني les sites اللي او les applications اللي كيكونوا مبرزطيني ب les emails ديالهم. انا بقات عندي LinkedIn، ندخل LinkedIn par exemple هي اللي بقات، نلقى هاد supprimer لتحت. une fois ندير هاد supprimer toutes يعني connexions que vous avez avec LinkedIn، صافي une fois تكليكي عليها هادي راه تحيد. انا باش نحيدها هذا الشيء اللي كاين. من بعد مابقاش كاع يجيوكم les emails اللي كيبرزطوكم. يلاه تبارك الله عليكم.